الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه وبعد. أيها المشاهد الكريم، من أكثر الأمور التي اهتم بها شرعنا الشريف لضمان أمن المجتمع وسلامته مسألة تنظيم العلاقة بين المسلم وغير المسلم، وهذا الأمر في غاية الأهمية، خصوصا في هذا العصر الذي يواجه فيه الإسلام سيلا من الأباطيل والاتهامات، بعضها يأتي من قبل المستشرقين الذين يدعون زورا وبهتانا أن الإسلام لم يحافظ على حقوق غير المسلمين، والبعض الآخر ومع الأسف يأتي من قبل بعض المسلمين الذين لم يفهموا حقيقة الإسلام السمحة، بل امتلأت قلوبهم بالغلو والعصبية، فراحوا يصورون الإسلام على أنه دين صدامي ودين دموي يرفض الآخر بل ويكرهه. ومن هنا كان لابد أن نقف اليوم وقفة، ليس فقط لنرد على هؤلاء وأولئك، ولكن لنقف وأعناقنا شامخة نبين عظمة شريعتنا وسماحة ديننا وكيف أنه حافظ على حقوق غير المسلمين. ولكن إخوة الإسلام، وقبل أن أفصل النقاط الدالة على مراعاة الإسلام لحقوق غير المسلمين، أقول بداية وبملء الفم: إن الله عز وجل بعث نبيه صلى الله عليه وسلم بالحنيفية السمحة وبمكارم الأخلاق وإحسان الظن بالناس، ولم يبعثه بالعنف ولا الكراهية، فاسمع لقوله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. ويقول سيدنا عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما: والله إن رسول الله صلى الله عليه وسلم لموصوف في التوراة ببعض صفاته في القرآن. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين، أنت عبدي ورسولي، سميتك المتوكل، ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق، ولكن يعفو ويصفح، ولا يدفع السيئة بالسيئة ولكن يعفو ويصفح، ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة العوجاء بأن يقول لا إله إلا الله، فيفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. على هذا المعنى عاش رسول الله صلى الله عليه وسلم وطبقه في حياته، فكان رحيما بكل الناس، برهم وفاجرهم، لدرجة أنه مرت به جنازة يهودي فبكى، فقيل: ما يبكيك يا رسول الله؟ قال: نفس أفلتت مني إلى النار. أعود وأقول: الآن نبين المنهج الذي وضعه الإسلام لتنظيم العلاقة بين المسلم وغيره، وملامح هذا المنهج تتركز في عدة أمور. أولها أن الله عز وجل كفل لكل إنسان حرية المعتقد، وهذا أمر واضح وضوح الشمس في كبد السماء، وإن كنت في شك فتصفح آيات القرآن الكريم ولا ينبئك مثل خبير، لتقرأ قوله تعالى: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. ويقول تعالى: ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. فالله عز وجل لم يجبر أحدا على الدخول في دينه، لأن الله يحب أن يأتي إليه الناس طائعين وليسوا مجبرين ولا مكرهين. قال تعالى: إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. كذلك الملمح الثاني لعظمة الإسلام في تعامله مع غير المسلم أنه ضمن لكل إنسان حرية العبادة، بل وأمر المسلمين باحترام دور العبادة، فالله عز وجل يقول: ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. والناظر في تاريخنا الإسلامي يجد الكثير من النماذج المبهرة
التي تدل على احترام المسلمين لدور العبادة واحترامهم لغيرهم حتى ولو كانوا من غير المسلمين. فتجد مثلا وصية سيدنا أبي بكر الصديق لجيش سيدنا أسامة بن زيد عندما قال لهم: لا تقتلوا طفلا صغيرا ولا شيخا كبيرا ولا تحرقوا نخلا. قال: وسوف تمرون بأقوام فرغوا أنفسهم في الصوامع فدعوهم وما فرغوا أنفسهم له. وتجد مثلا سيدنا عمر بن الخطاب عندما فتح بيت المقدس كتب ما يعرف باسم العهدة العمرية، وفيها: بسم الله الرحمن الرحيم، هذا ما أعطى عبد الله عمر أمير المؤمنين أهل إيلياء، أعطاهم أمانا لأنفسهم وأهليهم وكنائسهم، لا تهدم كنائسهم ولا ينتقص منها ولا يكرهون على دينهم ولا يضار منهم أحد. هذه هي سماحة الإسلام ووسطيته، هذه هي عظمة الإسلام. أين هذا مما حصل عندما دخل الصليبيون بيت المقدس فأراقوا الدماء؟ أين هذا من محاكم التفتيش التي نصبت للمسلمين في بلاد الأندلس؟ شتان بين الثرى والثريا. كذلك شرعنا الشريف أمر أن تكون العلاقة مع غير المسلم قائمة على البر والقسط، فالله عز وجل يقول: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. أما البر فهو فعل الخير، وهذا ما وصانا به رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قال: من آذى ذميا فقد آذاني، ومن آذاني فأنا خصمه، ومن كنت خصمه خصمته يوم القيامة. وأما القسط فالله عز وجل أمر المسلمين بالعدل مع كل الناس، المسلم منهم وغير المسلم. نعم، فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. وقد ضرب أئمتنا الكبار من سلفنا الصالح المثل والقدوة، وكذلك الصحابة رضوان الله عليهم ضربوا المثل في إقامة العدل مع غير المسلم. فتجد مثلا سيدنا عمر بن الخطاب يجيئه أحد اليهود مخاصما سيدنا علي بن أبي طالب، فاستدعى سيدنا عمر سيدنا علي وقال له: قف يا أبا الحسن بجوار اليهودي موقف القضاء. ثم بدأ سيدنا عمر يسأل، وانتهت الأمر بتبرئة سيدنا علي باعتراف اليهودي. ولكن بعد أن انتهى الأمر وجد سيدنا عمر أن وجه سيدنا علي متغير، فقال له: يا أبا الحسن، أو قد ساءك أنني أوقفتك بجوار اليهودي موقف القضاء؟ فقال: لا والله يا أمير المؤمنين، ولكني خشيت أن يكون اليهودي ظن أنك قد حابيتني لما ناديته باسمه وناديتني بي يا أبا الحسن. هكذا كانوا، وهكذا تعلموا من رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن القرآن الكريم كيف يقيمون العدل حتى مع غير المسلم. نسأل الله العلي القدير أن يبصرنا بحقيقة ديننا السمحة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.